لديك اقوال اخرى؟ لا انا عيطت خلاص. انا بس اللي ضايق حاجه ان هم اصل وليد ان احنا بص، وليد عبد اللطيف من اعظم الاجيال في تاريخ الزمالك. اللي خدت الحاجه. سيبك انه لعب في الزمالك، ده في ناس بتلعب في الزمالك يومين بتزيط يعمل نفسه حامل حمى والعريم. الجيل ده واحد وان ما كانش الاعظم، يعني انا ما اعرفش برضه، انا يعني التاريخ الجيل ده خد اكتر أيوة. التاريخ والاحصاء والكلام ده يعني اكتر ده ممكن يكون الجيل ده الاعظم في تحقيق البطولات. واخد بالك الجيل ده اللي هو من جيل من 2000 ل 2004 ده 4 سنين. فعشان كده انا كان قصدي ايه، انت بالذات اللي دقت والله مع الجيل ده النجاحات منقطعه النظير غير انت مسبوق. فكرك لو كنا احنا اشتركنا في فانت تيجي تقول لي النهارده مبروك هقول لك برضه فرحان برضه مش مبروك. انا فاهم قصدك، بس الناس اللي بتتفرج علينا طب انا كمل. فهمت قصدك. اقول والله وجهه نظر، انا بقول مبروك اللي هو ايه. طبعا ده مش نادي الزمالك اللي بيحصل فيه الكلام ده يا كابتن، يعني مش نادي الزمالك. وانا متفق سموحه خد الرخصه وزد خد ما هو الطبيعي، ما هو ده الطبيعي. بس انت ما تيجي تبص لكميه المشاكل اللي فاتت وكميه الفلوس اللي دفعت اللي هي اصلا اللي كانت على ده انجاز ان الزمالك خد مش انجاز. ما هو انا بقول انجاز، مش مبروك. ممكن من وجهه نظري اقول مبروك، لكن مش انجاز. هيندموا ان مفيش 3 فرق اشتركوا في بطوله افريقيا، يعني لازم ياخدوا التاني، لان السنه الجايه واللي بعديها محدش عارف، لان انت بالطريقه دي الثالث فيما تحت. لا انت لسه بادئ غلط. ممكن يطبق من السنه الجايه. لا هو ممكن يطبق من السنه الجايه. انا معني 4 كمان يشاركوا. بادئ غلط مصر، لان انت ما هو اوروبا كده يا جماعه. ايوه وماله، ما فيش مشكله. احنا اي حاجه بنحاولها اهلي وزمالك، احنا اي حاجه هنا اي فكره على طول، اصل ده عشان الاهلي، ده عشان الزمالك، اصل ما اعرفش ايه، احنا اي حاجه نحولها كده للاسف. طب يعني خلينا نتكلم بقى يا استاذ محمد، انت بدات فتره اعداد لسه ما بداتش، دي كارثه. انت دوري وكاس وبطوله افريقيا مش افهم مدير فني مفيش. انا ازاي يا وليد، انا يا كابتن وليد مش قادر افهم ازاي لغايه النهارده يا كابتن عبد الجليل، ده النهارده 26 يوليو، يعني احنا بعد 7 8 دقايق هنبقى 27 يوليو، الدوري 21 اغسطس، اقل من شهر. ده 28 يوم الدوري. انت لسه ما وزنتش اللعيبه. ايوه مفيش، كله مش ما بداتش. كله بيصيف. طب اقول لك على حاجه، شوف هات لي الفيديو بتاع محمد شحاته كده، كله بيصيف. طب محمد حسن مين يا كابتن؟ اللعيبه اللي بقت من نفسها عن الكوره. طب مش في مشاكل بين طب تخيل شركه الكوره اللي اتكلمنا فيها اللعيبه في مشاكل دلوقتي فيها واتخانقوا وقفوها. طيب ما هو قول لي فين بقى. تخيل في لعيبه بدات تروح هي النادي، تروح هي النادي تتمرن لوحديها. ايوه ما اللعيب بقى خاف على نفسه. بص اهو محمد شحاته، اكل عيش يا كابتن، ده محمد شحاته هو اللي عمل التمرين لنفسه. والله ما هو خايف يزيد وزنه، يزيد هيبدا ازاي؟ طب ما هو ممكن ده حاجات طبيعيه وحاجات للعيبه اللي هي مهتميه بنفسها. طب ما هو لكن الطبيعي ممكن ده يتصاب، يعني ده لو لا ما هو اكيد معاه، هو اللي حاطط الاحمد دي لنفسه. معاه. لا اكيد في مخطط معاه. لا ما اقصدش منين، هو ممكن، لا هو في جهاز موجود عشان يبقى مخطط خاص ليه هو، او ممكن من اللي في النادي اللي موجود. لا انا قصدي كابتن وليد ايه، يقول لك انا ممكن ابدا اعداد متاخر فالدوري يبدا فيبقى ده حمل الماتشات حملها عالي. لا فيتصاب. فيتصاب. بص فتره الاعداد مش اقل من 4 اسابيع، من 3 ل 4، وفترات زي الاهلي ما ابتدى ماتشاته بدايه. يا كابتن انت لازم تاخد 6 اسابيع على الاقل، 6 اسابيع بالماتشات الوديه. ده الاهلي بكره عنده الماتش التاني مع الماتش الثاني الودي. معناه ايه؟ وبعدين ان انت بقالك اصلا بتحضر يا باشا، بقاله 15 يوم، بقاله اسبوعين اصلا بيتمرن. انت بتلعب ماتشات دلوقتي. طب يا وليد دوركم فين يا وليد؟ الناس القديمه اللي ازاي يا جماعه؟ يعني ايه فرقه الكوره؟ يا كابتن انت عارف انت لو دخلت ادوار تمهيديه في بطوله افريقيا، عرفت انا ما بتكلمش على الزمالك ليه؟ انت عارف لو دخلت بطوله افريقيا يا وليد ولا ابتديت دوري، انت ممكن تسترسب منك ماتشات وتلاقي نفسك بعيد قوي يا كابتن. اللعيبه نفسها لما تخش انت ممكن تبدا دوري، تبدا افريقيا قبل الدوري. البدن العالي في الدوري هتخش على ماتشات في الدوري ممكن اللعيبه تتصاب، ما يقدرش يكمل ماتش. وبعدين اصلا انت السكواد بتاعك مش كامل، يعني انت مش السكواد مش كامل.